السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ اموركم هانيه؟ اليوم ان شاء الله جبنا لكم واحد ال pièce، يلاه صوبتها، صوبها ليا واحد المعلم فنان، صوبها من الحديد ديال البني. ها هو porte-bagages ديال القدام، ها هو شو كي مدريسي وناضي، بحال هنا بحال هنا، احسن من داكشي اللي كيتباع ديال الالومنيوم. تا الا تهرس ليك ما ديباني، هذا حديد وخفيف. ها الكوليات اللي درت ليه، كوليات ديال 35، فيهم الزيادة والنقصان، يتزادوا وينقصوا. من هنا دير السيكان ديالك، ومن الفوق الا بغيتي تحط شي حاجة. وصحيح. هاد اللي اللور كيكون فيه السيكان، هذا عادي باينة. هادو واللي خصو شي واحد يمشي عند عبد الله بوزغيبه في ال marché القديم ديال انزا، الفنان ديالنا المبدع، اللي خصاتو شي حاجة، اي حاجة يصوبها ليه. والسلام عليكم، تهلاو.